ألا تراه يا أحفاد الإباء، يا أحفاد الإباء والشهداء، الأمة تعول عليكم أيها المصريون بالقيادة والريادة. وأنا ولئن كان خطاب اليوم عاما إلا أنني أخصكم به أيها المصريون. اجتمع أمس في مصر مئات العلماء والمجاهدين، والله التقيت البارحة بمجاهدين خرجوا من كتائب الجهاد في سوريا، خرجوا تهريبا متنكرين حتى استطاعوا أن يجتمعوا معنا أمس. اجتمع مئات العلماء ينتسبون إلى أكثر من 70 هيئة ومنظمة، حضروا من 50 دولة إلى هنا، إلى أرض الإباء، إلى أرض البطولة، إلى أرض التمكين، إلى مصر، ليناقشوا قضية السورية. تحاوروا وتناقشوا، وخرج العلماء البارحة ببيان أعلنوا فيه وجوب الجهاد في سبيل الله. فلا حياة للأمة من غير الجهاد، ولا حياة لنا إلا بالجهاد. والله لن نستطيع أن نرفع الذل عنا إلا بالجهاد. وما ترك قوم الجهاد إلا ذلوا وركبت على رقابهم الأمم الكافرة والذليلة. الجهاد بضوابطه الشرعية بشرط أن يكون تحت رايات واضحات أجمع العلماء على وجوبه في هذا الزمان. ولئن لم يتخذ العلماء هذا القرار وتسير عليه الأمة لنرين الذل يسري في الأمة بابا بعد باب. أسأل الله جل وعلا أن يقيم علم الجهاد. اللهم أقم علم الجهاد، اللهم أقم علم الجهاد. بزعمهم الجهاد وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان. الآن في أفريقيا يحرق المسلمون ويقطعون إربا إربا على أعين الناس، ولا يقتلهم إلا كفر بواح. لا نقول لا شيعة ولا علوية ولا شيء، كفر بواح وناس يعني همج كأنهم خرجوا من سجين الأرض، ويفعلون بالمسلمين ما يفعلون. الآن السؤال لدول المسلمين وبلاد المسلمين، لما لم يجيشوا لهؤلاء الضعفاء ما جيشوا لبلد كالشام 3 أعوام في هذا؟ لما لم ينصروا هؤلاء؟ لما لم يحولوا الجهاد على هذه البلاد؟ هذه بينة، هذا النصر هنا بين. وأنا لا أقول أنه يجوز لأحدنا أن يخرج هكذا راكبا في فلك أو ماشية أو في طائرة حتى يقاتل. لا تعلم أين تنزل ولا تعلم أين تصير. إن الله كتب الإحسان على كل شيء، إنما الأمر على ولاة أمور المسلمين، على من يملك الجنود والجيوش وعلى من يملكون الأموال أن يفعلوا هذا، وعلى علماء المسلمين الصالحين الناصحين أن يذكروا أمراءهم أن عليكم بهذا، ولا يعوزهم ولا يلزمهم كثير نصرة من هذا إلا بعض المال وبعض الجنود وبعض الأمر وبعض الكلمة كان يكفي. إنما هذه الحادثة فاضحة لما يجري في الشام. لما فعلتم كل ما فعلتم بآلاف مؤلفة وأموال وجنود وعتاد ولم يطر أحدهم؟ ماذا قال اتحاد العلماء؟ هذا الشيطان القرضاوي ومن معه ماذا فعلوا؟ حتى لو كتبوا البيانات خابوا وخسروا. جيشوا جيوشا وجنودا وأموالا، أخذ أموال الحج. قرضاوي ذاك الشيطان أخذ أموال الحج لذبح المسلمين في الشام، ثم ينخرس عما يجري في أفريقيا. هذه الفتن التي يستبين فيها الصادق من الكذاب والمؤمن والمنافق في هذا. كيف مستبينة؟ تذكرون قبل عام أو يزيد حين قتل العلج الأمريكي أطفال المسلمين ونساءهم في أفغانستان، صبرنا وتربصنا بالاتحاد أن يصدر بيانا، فكان أقل حياء وأقل دينا أن يصدر. ما أصدر، حتى لو أصدر ماذا فعلت؟ هذا علج قتل النساء والأطفال، ماذا فعلت؟ اليوم الآن يهجمون على الشام، وكان يقول لنا قولوا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. اليوم الأسى أن المسلم نفسه لا يستطيع أن يحدث الناس أنه مسلم
عدا أن يدعوهم إلى الإسلام. اليوم صعب أن تعيش بين الكافرين تقول له والله أنا مسلم قبل أن تقول له تعالى إلى الإسلام، بما رأى الناس من أعمال المسلمين بعضهم ببعض. من دعاهم إلى هذا؟ أحبار الضلالة والشياطين والكذبة، الأحزاب والفرق المارقة، أولئك الذين فعلوا. إنما بقي الأمر كما هو بيننا وبينهم كتاب الله، كم مرة ذكرناهم واستخرجنا ما عندهم وقلنا لهم هاتوا كبراءكم. كم مرة. الآن محمد حسان في مصر يتباكى على مصر كالنائحة الأرملة، يتباكى على مصر. من نزل إلى هذا؟ من خالف ربه ونبيه وفعل ما فعل أول مرة؟ اليوم يعني يبكون على مصر. قلنا لهم إن كان عند حسان أثرة من علم فنحن أولى بها، بيننا وبينه أثير يبلغنا به، فوق حسان أو دون حسان. من؟ القرضاوي، الغلمة، هذا الشاعر ما اسمه هذا الشاعر القرني، وهذا الفتى المفتون هذا العريفي وأمثاله، كلهم يعلمون أن لا حجة لهم. وأنا أعلم أن آذانهم قرعت بما نقول، أنا أعلم أن إخوتنا ومن سمع ما نقول قرع رؤوسهم بما نقول، ولكنهم لا يخشون ربهم ولا ينصحون للمسلمين. قد تبين الرشد من الغي، بيننا وبينهم كتاب استبان أنهم لا يكادون يعرفونه، ونبي لا يكادون يتبعونه. صحيح؟ بلاء بعد بلاء، نسأل الله العافية.